مع الصهد. هاد الناظور تبارك الله اليوم كتولي تحلى لك غير الحاجة البارده المبردات. والله يجعل ربي يبرد علينا، ويجعل ربي ما يحملناش في قلبنا ولا فوق رقبتنا شي حاجة ديال شي انسان كيسالها لينا ولا كيسالني شي حاجة. مرحبا به، نعطيه رزقه. انا ما كناكل البنادم رزقه، ما كناكل البنادم ارضه، ما كنضرب البنادم في عرضه. انا البنادم كنجبد له غير في ودنه يفيق شي شوية ويعيق على هادشي هذا اللي راه واقع في الدنيا. طمع الدنيا ما واقع والو. شحال من وحده كتلقاها غير في الدار، كانت انسانه كتمشي غير بحال البوهاليه، ولا غدا كتفيق وكتجمع خنونتها وكتولي حاكمه دار. الله يهدي ما خلق. الانسان خصو غير من يسهل عليه ربي في شي حاجة ما ينساش كي كان. الا فطر ما يتعشى ما يتغدى، والا تغدى ما يتعشاش. الانسان من ياكل يشرب امه يقول الحمد لله، والانسان ياكل غير رزقه اللي كتب ليه الله، ما ياكلش رزق الناس. الله يجعل ربي يعطينا الصبر والهنا. والمشكلة كاين واحد النوع من الناس واخا كيكبر وكيوصل لواحد السن ما كيفيقش ويقول لك انا واش راني درت في الدنيا، واش راه كاين شي واحد راه رزقو عندي ولا شي حاجة. لا، انه كيتام غادي في هذيك الجهل ديالو. الله يهدي ما خلق. انا كنبه اي انسان ولا اي ام مراة كبيرة ولا اي اب راجل كبير عنده شي حاجة ماشي ديالو، رجع لحق الموالية.